الله أكبر الله أكبر الله أكبر. تم سقوط خيمة في النهر ويتم الآن السيد جرفها. انهيار منازل النازحين في تجمع عطم الشمالي يوم الخميس 27/12/2018. حسبي الله ونعم الوكيل. انهيار منازل النازحين، انهيار تجمع عطم الشمالي. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. انهيار منازل فتن النازحين في تجمع عطم الشمالي. راح المدور على الوادي على الوادي على الوادي على الوادي على الوادي.